مرحبا بك مثلا اسماء زفلاون مرحبا سي السون رزاتنا او رستيفي سيت مثلا بعض نوال ممكن مسقار المجلس الاعلى للامن تسقى متعاليين الامان نو كونسيل دو سيكوريتي يمي ملان ديال اللي نوكذا ماس تبونا فوق رونسن باش تهضرنا في اللي حالان تمورث نصرا لو كونسيل دو سيكوريتي مثلا الدنيا مرة على كل حال ندير كونسيل كيت ملان يمدبر نمقرر تمورث ولا عسكاس ولا جندرميس ولا بوليس ولا الحكومه سواء اسلوين تموت هذه ملال باش هضرنا في المسالين مقاريت يعني الوقت يعني تمسالين تمقارنين تمورتني وكي جاني اللي بالك يمد ملان نطاش قولان بالك تمليلي ماشي نورمال بخاطر تمليني تبوكا ذاكي لا قد فقدت يمكن لا تملان شي هذه اللي حاجه مقرن حاجه دونجينا حاجه كراف كي نورمالمون لا قداش لو كونساي دو سيكوريتي ميض اللي ماشي تيكر تمزوت ملانا باش هضرنا في اللي حالان تمورث السند الحكومه دي ملانا وكي جانا طاسي وكي تبع تمسنا قص قصاين يعني شو الرول شو الدور المجلس الاعلى للامن على كونساي دو سيكوريتي شو الدور نصح شمم الشكل هناك راه قال بالك وقت فانا مكان الحكومه مادام لو نهضر نضل لا فتحنا الجامعه فتحنا الجامعه فتحنا لي بلاج فتحنا لي بلاج شو كلا قضيه خملوا نغلف داخلنا المينيستر الانتيريور اش داخل من المينيستر المهم لا نهضر تمثالين نعم ما تمثال ماشي قرام تمثالين تاعنا يعني الجزائريين يالاس وقال سقساني الجزائريين تورا اشو المعنى لو كونسيي هضره فان يمكن لنا كرا اظفرنا في المخ الجزائريين كم كاد واقي لو كونسيكيز مادي ملان يالس منايا لاس وهذا هضرنا في الحوايج العامه وباش هذا المخ ذاني الجزائريين كم كان العسكر بيسك لو كونسيكي تصل عسكر من نقل شمن دي سيرتي شمن السلحين تموت تجي يعني تسمغنين كرا يسرتين تموتنا تمغنين يعني مثلا يظل يمد ملان تسقى متاكي خطر تفسد ياس تسدهم بعد ميدي هضر نغلف المزو يمدينا الى الكومبلو الى الايات ديال الخراب تمرتنا جان ونسارا الكاش ديال لي بوست والتي مسكي دي كان بو بارتو تري اماناكي خصنا وكي كيدنا مسجرات دي فاسن المؤامره دي فاسن الخراب دي فاسن ايفانا دي خمن شوالي تمرتنا دونك يمد من النظر لا تاسي كورجان بالك نخمن دي ديسيزيون باش دفن انوات الايات ديالي باش تكشفنا انوات نعداونا قلت مورتنا على فاود هضرنا في مسألة تاكي دونك تاكي تمشات بوساكيات مثلا نهضر في لو كونساي دو سيكوريتي كي اشود المعنى نسا شيمي يتملان داكاكي يارتيكلت دونك باش نهضر في مسألة تاكي هذه لو كودي سي فرنسا ما طار سلسله دا مغنى سيرتي سي طار ما حفاش كاك مازروف لك لك سليم الزولك ويدي يخدمن دي اورس تي في الزولاك ويدي تفرجن تيليزريان اوراس تنمرتي مغداردم اسلام نسن ويدا راي تسكين دي ليميسيون اكي بوساكيني تلميذ كما انا دي كودي شيخ اول اوسات نور الدين ذاك داج الساتي اوسات الزفلك السلام عليكم مجمع السلام عليكم كويتي بدا كيتفرجن فزرارت الاولى ستيفيا اسيني مرحبا يسوان مرحبا مثلا السي طهار السي فرنسا تلميذ كيك مع جزن دانا الصغار قندينا كان صح العيد نون مارغر شيوروطار وصح معليش صح العيد نكونوا تواشلت مره دونك كتف دوك ما الستار سلسله ني لو كونساي دو سيكوريتي كيم كيدني نكونين نسنيت النظرات مش كيدي تمنات بور دي كا اورجون pour des cas graves, pour des cas très importants. Nous avons ملان داك وكذا قايد صلاح ملان دلوقتي نبوت في لقاب بصح ما لا دي كا فريمون تاعنا لا سيكوريتي تمورتنا ترى وقت بون تولي تنتبنا داك هي التيكت باش هضرنا في الحوايج كاع ماشي ممكن وانا كرا كل ماشي طريطه كراف سي كوا اكزاكتومون لو رول لو كونسيل دو سيكوريتي كيكشي سيما مادي تمرت الجزائر مخلفه تمور النظام تمورتنا على باز باش كنا دين نجمالو كونساي دو سيكوريتي الا قاتلي هذه اللي تي حوايج اكستريمون كراف لا الدير نشوف الداخلي فرونتيير نسا بروبليم تمورت النظام لانستابيليتي لنا بروبليم كراف الانتيريور بار اكزومبل غير سيفيل ذاكي في تنجمع لو كونساي دو سيكوريتي باسكو سي سوا ديزون يفا يكون قتغي ما كان ديال لا رول انسان
بار كونتر دي تمورتنا يمخلى في مرة في مورا النظام الدنيس يقول شويه راه حوايج كيني خاطر لو تو سيكوريتير عندها اين ويكيني حكمن فيروريدو غادخلني ما نسندي كلش نزاريت كان ديت مولنا باسكو اون رياليتي الجويه قد شكانا كاينا لا ماريونيتا قد شكانا ني لا كاباسيتي ني لي كومبيتونس بور جيري لي زافير تمور دونك اوبليجي ادفغند فيروريدو باش هكنيا هنا يديسيدينا سا بلاس دونك سا مونطر باللي انا بويا كيني وقد شكانا كارتزات وزمرنا لا ناريف بلو ا جيري سون كومبليتمون ديبوسولي ils partent dans tous les sens et donc c'est l'urgence parce que ثورة فهمن باللي mais le peuple n'adhère pas à une démarche ils ne peuvent rien faire tout simplement parce que la révolution le grand retour de la révolution le grand retour il a des variantes mortes mais داخل تمورت elle dit تقرب شي طوح donc le danger pour eux, le peuple c'est un danger. Le peuple, le peuple, si leur adversaire, si leur ennemi, ils veulent l'éliminer, ils veulent l'écraser, ils veulent donc nous ils se sont rendus compte باللي طاس لي زيرو يخمن ثورة طاس الحوايج جيزي في زمرتنا داخل لي زوبيتو سي اون كاتاستروف لي ميدسان نو ميم با بلوزون سي طارق مدينه غادو غادي مثلا يقيم كانوا كاين هناك سي جوست دونك بغي غادينا محسوب les marionnettes n'arrivent plus à gérer. Donc, ils n'ont ni vision, ni un projet, ni rien du tout. Donc, ils viennent les limites. Donc, ils viennent les limites. ياك لي مينيستر كومبليتمون ديبوسولي المعارف ياك تموسني وين يمدوكا ياك لا باس سوسيال دو ريجيم بور ساتيسفير لور زامي دونك تورا زرم باللي وزمرنا راه دفغن سوينا كاكينيا يتبروبوزينا ساكي باسكو بروبوزينا دينا تسم يتمرت الجزائر سما كينيا c'est-à-dire quand on n'associe pas le peuple à les décisions, quand on n'associe pas le peuple à la gestion des affaires de la cité, de l'Algérie, on ne peut pas avancer. Très bien. قم كوكيدا تطار تدو غلاك مس عاوسات نور دين انا كثر كيني فما لو كونسيل دو سيكوريتي كي دابري لا لوا دابري الدستور تمرت لارتيكل 197 هذه قال لكم كوا تاكي ستون هيئه استشاريه تسملان داكاكي بور ديسكوتي الامن الامان تمورتنا بور ديسكوتي اين انا نمكن الامن الوطني ترى افيك تبون شويه يغال سي كوم سام كيتقان كذا يتفهم كان المجلس الحكومه يتطف القرارات يعني نورمالمون ديريكتومون مجلس الحكومه سي كوا الرساله يعني سي كوا البوت دي تمثال تاكيا سي مي فغانا دامبوزين ان هيئه استشاريه يمكن تقارن نورمال تمناد كا اون فوا بارازار تغال داكا تمناد بليزيور فوا باش تسوى مكان لي مغناسنا نغمس بلوتون لي مينيس كي اكزيست ديجا خدمن ديجا سور دي التيران ذا شرع ديستفين اي كيا يقدرونا نشتكينيا يعني المجلس الامن كينيا يتنجمعان ودي هدار في تمثالين يعنان الحكومه ودي هدار في القرارات يعنان الحكومه غادي يستفين باللي هذا بويا كيني وريف الدلاره نعلم كوني كزيك باللي النظام الجزائر سادير لو ريجيم لو سيستيم بوليتيك يسعى من شو ما نسمي لا دوبليسيتي يعني يسعى سين وذماون الا وين من قار لوفيسيال اي لوفيسيال اين قلان رسمي إعلان يعني ذو قانون يسيدنا لوفيسيو أين كتيلين الواقع بالصح يلا لو ريجيم دو فاساد لو ريجيم دي كوليس يعني لنا كان يديفان وذميس يعني لان السفرة زفير الناس يمكن القانون يكون الريدو يلا لو ليجيتيم سمونيك سعان الشرعية لا ليجيتيميتي اي لو فيت اكومبلي سي الأمر الواقع il a dans l'équipe le droit, la loi, et il a dans l'équipe l'effectif. وكاين يقلان كزيك
فاش تكيني les années 70 80 90 يعني غادي سكاسنا كي نقول كيني مازال يونس سقسين امقران يفيد سقسيين وذا كي طفران الامور الجزائر يعني تسرتيت الجزائر لا بوليتيك لا تقارن كي كوموند ان الجيري qui gouverne en Algérie, qui détient le pouvoir en Algérie. يسقسينا كينيا سيدي سقسيين الا قارن دمدن فاش تكينيا هي غاد نوغال ادنينيا المجلس الامن كينيا يمدي نجمع باش يهدي الدار في الكورونا فيروس نادي يهضر في الجوامع مثلا الدينا ماشي لين تاعنا يعني المجلس الامن اكيد دينا مثلا طاهر زقلي الحوايج تي مقرانين يقلان يعني تنالن الامن سي كوا سي لا سيكوريتي ما الا كرا الحداثه ما الا كرا يعني اعداء قبرا لا يعني يسكر يدقنا يتحرش دقنا يتهدد ثمور اللي كاينين اريدين الرساله هي ما تبغيض اسيد النسكر وكسين موالا يبغى الدوله كي ادينيه باللي ثاني يعني ماشي ذي الحكومه تمثيلا في الحقيقه الشعب يقلان تحكم ميذ المجلس الامني يعين الرئيس يعينن الجيش يعينن المجلس الاركان من الجيش تاكيد الرساله باللي اثان نوثني وقاذن اتاكي ولينا رجلامان ماشي تمورت قلنا رجلامان تمورت ذو الصحه تاس الحوايج خصوصا ميذ نوثني غذا بو يكيني ونلانا قلامان بصح شيخ نود نهضر اللي كرا بظن ما احقرن يعني الفول فانا هذا تنومي كوم كوا المجلس الامن قيل قد يدير شاك جور بورتون كي ناكشيني الا قد هضرنا كان في لا سيكوريتي تمورت الحوايج يعني اللمن تمورت هضراني فانا نبوزين ذاك دوله عسكريه مازال على العقليه العسكريه في يعني المدنيه سيستون ريبونس فوق هذا كي قال مدني ماشي عسكريه ويكيني فغان يعني سي با كو فغان كان يور زميرنا لا ادبدلن سليد ويني يقنو من دعان تجرا مرات الزوت ما تبغي ضرا تعوج كيمي مرات تيلي مزيثه كينيا رس بالضد يعني الشدد يعني في حاجه فرتقل من قال لو توتور باش تثبت في مانيس هذا هو يكيني ذهبوا يقفدان في العوج منذ يعني الاستقلال 62 وريز ميرالا ادي بدل وري فغالا ادي بدل وريس على العقليه وبدل وريس على النيه وبدل فاش تكيني الحراك وريتنا مرد عن اكدود وريتنا مرد عن اكدود يكرد 22 فورار باش هذه بدل وان شاء الله هذه تطفق وليس هذه تطفق بريد نينس وهذه كمل المشوار نينس الماء تبدل تمورت العقليه يا كينيا وقت سوانا اللي بعيد بالمجلس الامن يعني يزكى ما الا مكيس قارن لا القره هذه يعفو ربي ان شاء الله هذه يحفظ ربي ثمورت هذه يحفظ هذه بعد ربي الشر ثمورتنا من هذا شارين نجمعا نو ولا قارن باناليزي الامن ديال الحاجات تمقرات ديال الحاجه يسعان القيمه تمقرات يسعان يعني سنينيه ازال ذم قران يمر نجمع المجلس الامن خاطرش يثاد يعني ثلاث مرات ما الا باش ديه الدار في الهضره كينيا اثنا كذوذ جامي دو لافي هذه نام دعان باللي مجلس الامن ديه الدار في الامور يعلان باش جوستومون مسا اوسات بالك الثمن اللي تجد من النكايض اللي يسد هذا فير بقوال مس جرادي دينان هنا ديمو تري غراف فتيان انا غفرني كتاشني وسنه كيل جزائريين لقصص الكاش دي لي بونك اماني خصنا كذي على العواش راكي تيم ساكيك تشنكا لا تصل لي هكتار دي تمر مره ينادكم كوا لانكرا ايادي الفتنه ايادي الخراب لانكرا فغانا خرب انت مورتنا بان الغاشيل لا تشارجون تيملي تم تاكيكير اللي بالك تهضر لنا فوقي بالك تكشف وكذا قلنا لي بغانا خرب انت مورت باش عاد خمنينو كتف تاكي بصح المشكل سي كنت هضرنا كاع في مسات قد هضرنا في كورونا هضرنا في الجوامع هضرنا في لي بلاش وكذا بالك لا كومبريونسيون للجزائريين بيان سور لانكومبريونسيون يعني والشعب اكدود وري فهم راه هذا نينس دائما اكدود وريت ولا الصح
ورسالة الصح يعني ماشي ذين يتقارن يخدمن وإنه مدعن كونشتاكينيا ما إلا سبانا نذكر الحاجة ماشي ذين أين النيا لازم أسفينن إسفانين ما إلا ديسكور سي با لي بارول اللي يكسراجو وجدود على الدينين ما إلا أخذ لي ديسيزيون سي با نون بلو لي ديسيزيون يكسراجو وجدود فنشتاكينيا هي أدنينيا باللي أين يقدر أكا المجلس الأملاكيني سي اون ديفيرسيون اون ابل سا لا ديفيرسيون نتيجه شحال دي بردان الى قويت مثلنا ويذ كيتفرجن تزرارت الورس تيفي نسبنا ستي شحال دي بردان وكيد الحاجه يدنن يمسناون ان بوفوار كي ديريج بار لا بور يعني ثوبذا يعني الخوف يعني يغال aujourd'hui les régimes politiques يغال une manière de diriger une manière de gérer le peuple et de gérer le pays la peur qui se goûte حذر وانشتيهين اقود وانشتاكينيا نكني غاقلا ذاكينيا باللي نكس الخوف كينيا اين لك يسقوا ذاكا اكثر في الريف نحد فلاك اني لي ذاكينيا نحافظ فلاك وانشتاكينيا الثلاثه تمثالين في لا بوليتيك يعني دو لا بور في تبنى في لو دي et des 3D la diversion la division et la troisième c'est la démoralisation qui démoraliser ده شو المعنى qui démoraliser يعني ثمورت يتشات وقول يتشات ثيمس الشرق المدى الغرب ثمورت القبائل مرة طرغى ودهضرنا لنا وتخدمنا لنا يعني امكن سقانا نجمعا هذا هضر فاشتكيني على الحكومه رئيس الحكومه ادي هضر يعني ديريكتومون فاشتكيني دا شو تسباس دياوي المستوى لي زيكسبير اشغل برا لي ريزو سوسيو راه دي هضر فاشتكيني سي لا ميم شوز كل الحاجه يقدر تموت ما الا تاعنا الصحه تاعنا الكورونا فيروس سي الوزير الصحه الذي يهضر ما الا تاعنا ثيمس الوزير الغابات الا الوزير الغابات الذي يهضر باش انستنينيا بلي ثمور كينيا ساعه يعني هذا بويا كينيا يسبدد اركازان يسبدد الخالات كيف كاس المسؤوليات باش تبقى من سوا نشتكي الى الحبس اكل خاكينيا تحبس يعني الفعايله كينيا ونشفي حاله ونفعل ماستر سيسير يعني شدنا القوالقي فانا النقطه نوميكم كوا وقالقي عسكرونا على المجلس الاعلى كي سي بلوتو سيكوريتي النقطه نومي يكون يرتكلد من النورمال ولا قرات من الحاجه تم قرات سي كوم سي فانا امبوزين قارونا كوم كوا ماشي غير مدنيه ما حوايج عسكريه زعما اللي البوف جيري لا سيتياسيون تمورتنا اش دنا القوالاقي كتشي فاصون هذا بولنا يسنومار يسنومار باللي غينات لو سيفيل نا با لو دروا غينات جيري لا جيستيون تمورت نهني تيسيحوينا كنسنعجب لكن زندنا وينات لا فايت دو روت تنسن باسكو نوني سان اون فايت دو روت كي كومبليتمون ديفيرونت كي كومبليتمون ديكونيكتي دو لا رياليتي دو l'Algérie باسكو نو ثنيا ما راه هضرنا في لا سيكوريتي سي لا سيكوريتي دو لا مافيا كي تون بلاس دي جينيرو دو لا بوند كريمينال نيغلاند قلنا كارون ودابو دونك هضرنا راه في لا سيكوريتي لي سيتويان فيها كينيا يمخلف لو لونغاجنا لو لوا دايور اون لو كونستات انا ثاني فيه هضرني رشيد وين فيه هضرنا هنا سي كومبليتمون ديفيرون تو سامبلومون باسكو لي جون كي سون اكtuellement au pouvoir qui se sont mis d'accord pour défendre leurs intérêts et l'intérêt de la mafia en place, les gens qui les entourent, qui les protègent, les agences, machine la même feuille de route avec le peuple. Le peuple veut la démocratie, nous on la dictature. Le peuple veut les droits de l'homme, nous on le peuple veut veut plus de transparence, nous on tout cardan يخدع. Le peuple يبغى un état de droit, nous نبغى un état où on est toute personne دينين يحقنا صحنا بغى les juges le téléphone alors que le peuple يبغى une justice indépendante. Donc la fête de Rutenna et la fête de Rutensen
مخلفت كومبليتمون يوث تروحوا الشرق تروحوا الغرب. دونك ذي كتب دميت ذي كتب دميت نزرع بيسك تضرب دافينا في مرغيوت دي كرا لي ريجون دي تمورت نزرع باللي ما تعلين ان بودر اكسبلوزيف اي كنت شويه كوني باسكو قارن باللي امان زمان الاكسجين ني با مان تكلخنا في غاشيه لي زاجونسن راه تكلخنا في غاشيه باللي ما لا دغينوا مان توان الاكسجين ابارامون بار ماجي لا ماجي اكثر انا مان الاكسجين ذا في تشعل تمس الور كو اون رياليتي minimum باش كني غاتسيباري الاكسجين ابلي الهيدروجين يعطيك 700 ديغري 700 ديغري سبسيتو هادو ازاي راه تمسخرن في غاشيه راه تمسخر لي زاجونسن في غاشي باسكو نوني زرا داش لي زوبجيكتيف نسنا يكلاك ونا كي كيلخن اكينيا وزرانا راه بلي في المينيت في المين لي كونيا اللي ندال نيمبودر اكسبلوزيف وزرانا شو كدارون يسياد فاك لوبجيكتيف اللي كلير واتي ديني غاساكينيا اتي دنينيا ويلا دينونسير تو لي زاجون اساكي كي سي بار تو لي مويان هذا خمم لا ديفيرسيون اين خاطر دان كوتي ils essayent de dire بلي ما اين الاكسجين دوينا تين دو لوتر كوتي مانيبول لي سيباراتيست باش ندير لنا القاعات خاطر ما درنا القاعات اين هذه سيباراتيست ça leur permet de faire l'équilibre داخل la mafia داخل البوفوار. Ils savent ce qu'ils font. أتيم سنين ونيتشي شالن ou les soi-disant défenseurs de quelques régions, elles sont complices. Sinon, je les défie. مثلا هنا تيروكزا أثن زروني غير خدم لي بلاد entre la France et l'Amérique et le Canada, ils n'ont qu'à déposer plainte. Elle soit le courage. Voilà, on va déposer plainte contre quelqu'un qui a provoqué il a traité en 2001 d'un voyou. Donc, ils n'ont qu'à déposer plainte contre lui. Et le courage, مثلا الركزة مثلا تحمل vraiment la région et puis ils disent qu'en quoi ils sont plus kabyles que les kabyles, donc des actes, arrêtez le blabla, le brouhaha, arrêtez ça, c'est bon, le peuple il fait. Et si votre feuille de routine de diviser encore et de remettre sur la scène politique vos amis, lâche, le Hirak il est là, la révolution il est là pour empêcher tous les plans diaboliques de la mafia en place. Et on vous empêchera, parce que le DRS est actif sur le terrain il est actif sur le terrain, هذه alimenter des plans diaboliques. Nous on empêchera ces plans diaboliques. On est là sur le terrain, on vous empêchera. Pour vos propres intérêts. Et nous n'avons pas d'intérêt. Le seul intérêt, ça, c'est de remettre les clés de l'Algérie au peuple algérien. Et c'est de mettre fin au totalitarisme les généraux de la honte qui travaillent avec les gens de l'extérieur et qui essaient de maintenir un équilibre. مستعر سيسي قيمو كيدنا عليك يتردو على غوك انا كودي تسيل زار تمانا ضمغنا السيتيت مساس دين تومي سي تومي مرحبا سيسي كاك مازوف لك مستومي الزول فلاك كما سالي مزولين كاونيك الحرمه تنميه العربيه ديال ونزلك وكاع دي طفارون لاشان تورث لوانايا مرحبا سيسي كاك معزيزن مساس دين تومي فاد هضو على الديبا ياكينا على النقاش قدي كان كافين عن لو رول المجلس الاعلى للامن لو كونساي دو سيكوريتي سكير يعني عندي بمقران اشو خدم اشو لو رول ينس خاطر اللي اين دين ابريتي ميدي ملا كي هضرات دافين عن الحكومه ماذا هضرات تفتح الجمعيه فتحها هذه روح فتح لي بلاجنا فتحنا راه تيجي يخلقوا ان ديبا هناك هضرات راه البوفوار كيل فان بوزي المخ الجزائريين كوم كوا
لو كونساي ديتاي هذه شغل تو القرارات الحكومه انا سي كوا اكزاكتومون تفر سي فانا دخلنا كي مش كنولي سي كوم سي لو كونساي دو سيكوريتي كي برون لا بلاص دو الحكومه انسعى يعني نورمالمون انت هذه قداش ندير الامور هكا شنو هذه تنسى داك الشيء نو هذا هو يعني الحكومه يقعد يبدل الطبيعه يقعد يبدل لي براتيكي نفس هي كانت مازالت يتكامل باللي ما راه يفكودم يعني تصور لي فوتو سكرين سلايين يزمر هذيك الخمدان ديالتي كانت يعرض وكان غادي يسكن بنيه ثاني الى القديش عليا قديش ام قران وين يعنان يعني كيف فرون الشده يتعيش تموت ما يعني الشده كنت زمر تما زي يعني انت مستعمل زي النظام ونشتاقي زي عزوز يتكمل راك سوا نشتاقي بغانا ندير الجوامع نقول دينا الجوامع غادي يحس الكونفينمون حتى راه نورمالمون سي اون ديسيزيون دي سيانتيفيك سي اون ديسيزيون دي ميدسان دي بروفيسيونيل دو لا سونتي كزمرن فكرنا الراي المسلي ولكن باش راه يضرون ماشي تساتيف ونشتاقي بارمي لي بوان يفيك تسزل وجدود يفيك تسور وجدود واش حالا يجي ولكن اكثر سنه فوق التساتيف اي ميك استخدامه ودافو يستخدميت لا معنى كيمسا النظام الدوار سيبا سوميز على السيونس الى قد العلم يعني ليكونومي يعني تدرسا زي يعني القرايه لي بروغرام سكولير اي يعني كما كريزا دي بانيتير اي يعني النظام نكون يتمر لنا كلش يشوت لابولي اي يعني القضاء لا جوستيس باش اللي ورا سوميز او بوفوار بوليتيك اوزوتر سفير النظام اوكول نشتاقي في اكسوتولوجي باش شحال هادي دونك ايني نجمع نظلي بور نو ريان دير اين شحال كيكوالد باش اسمح مستومي يعني سي بور نو ريان دير بصح بوركا تا سون اوبليجي ادم لانن الهو كونساي دو سيكوريتي كي دابري القانون الدستور لارتيكل 197 نورما دي ملال بور بارلي دي شورت سيكوريتير تمرتنا شي ميل سون اوبليجي دي ملال باش غادي يهضر في تمثال لا بلاج غادي هذه تمثالين الجوامع اشي مي يعني بوركوا ماشي الحكومه نورمال دي ملال وهضرنا في تمثال تاعي معك سي بور دوني اون سيرتان كريديبيليتي يعني باش تكن يوصل المصداقيه باللي قد الشان الى القديش عليا القداش مقرن باللي يعني تعامل تمثال افيك ان سيرتان نيفو افيك ان سيرتان تنظيم دونك ليماج كان خلقن يوصل التصويرات خلقن يوصل ليماج يوجد باللي ثاني الا القديش في تمثالاكي يعني نشتاقي كانوا يعني سون اوبليجي دو سو دوني باسكو ظن باللي ريالمون ديال التيران يعني كثير صعيب ديال وصعيب تعال يعني القضيه ديال دي مانيير سيريوز دي مانيير بطريقه جديه سور لو تيران ولكن السوفون تموت الجزائر كيش دادي ديال انك كيخدم استراكيري بوليتيك يعني نقيبوا الثاني يعني انت جراوله كيخدم استراكيري ديال الكوفيد 19 يستوي دواير الجمع يستوي دواير الديسكور يستوي دواير بمعنى ما مقرب تمثال كتقول هذا فوق بامكانه يدور بامكانه يدور التمثال وصاير يقلل زعما يموت ونستجي معك بلو بليز امبورطون سي كو لو بوبل استاجي اي سو استاجي يوالي يتسمى راه في الهضره يتسمى راه هو يسنتال وبغى ندغني تخلق دو فو ديبا يعني باش يزلوا مسلاي في الحوايج تسدهوني مزالنا تسدهون الغشيم الساكين اي تجوز يتراجعوا مازالت يفكس ايوا كنا يروح الجزائر روف الانتيزات وهذا هو الحكومه يبغى يفك لي ماج باللي مثلا الحشم ديال الجزائر كما ينوسيا كان باللي في الدلاين يسعد بلا قلا الساكين لا ولا لي شاك ان غوفرنمون qui est incapable d'assurer de l'eau courante et de l'électricité pendant la journée de l'Aïd al-Adha وجودي قمرة ومن بعد كيقارب اللي مثلا بالايات ديال الخارجيه تندير مزالنا تنكونطلو نشتكي العيد يستعيب الحال الساكي ما تعوض الملزومه من العيد تم القران احنا اين حوايج نمدل حوايجنا مالي وكنا ستيردام سيتون كيستيون ديجيان مش تبغى انت متاكد الجزائر تروح الجزائر مش تبغى ما كاع يحوس سيمانيت
باللي يتسيزير توزر العالي توزر الليسر يتموتي ما إلا غاس العيدات يكالوا ADF il est gouverné par un gouvernement qui est incapable de lui assurer اللي هو ما نخرطوا في نفس الحكايه ديال الصبحي نشتاقي لي دي الشكاكي لو بوفوار اللي سون تران دو سو كاشي زفير الاجتماعات هذه زفير لي ديكلاراسيون هذه زفير لي ديبا لي بوليتيك هذه اللي سون تران دو كريي ماشي خاصين يعني انت تاجي تمثل النظام في تمثلين من الناس تاجي تناغن ما نتقاربيش نتناغن كراك البنات نخدموا اون بارتيوني خاطر يجدوا ذات الجزائريين يمكن مازال يوم النغر لا ما سعزين تومي ما يجمع على خذا بركة سنتي تنعتي دمتي كتنادى دعنا تنكو دي سيد زاد ثمنا ذا نغماس ما سمير العربي سي سمير محفاسيس كاك ما زروف لك أزول في العلوم ما زولك الحباب يتبعنا تذويت أيام محفاسيس كاسي العربي تم زود كان هذا في دوك اكسبرسو كيفاوك مستومي تمثل تجي يمكن دينا مستومي لي زاكوزاسيون غراف يمكن توالن كرا الجزائريين دينا مش جرات سندير لي انا بلوتو بالك 4 ايام فينا 3 ايام ميدي يحضر عرفت مثلت القصص كاين اغلب انا قلت شنو الجزائريين هناك فيه ايادي التخريب ايادي الفتنه يكفانا دي خرفن تمورتنا يضل لنا تسجل بالك يمد ملانو كونسي باش دانت مثلت كرا الان تالا جوست افون تيرميني ناك اوكي الى كنخمي نوكات باش نكشف وكالاكي كوم اكسبليكي يعني لي زاكوزاسيون تري غراف مي لا رينيون لو كونسيو كان القيمه كان زعما قراني تمثلتك هذا شيء دينا سليم ان سائني لن غفشن رانت فومكسا يعني امثال ثاني يعني درك ونغلفه من زون الحكومه الجزائريه جراد عبد العزيز جراد سي ان تروك فريمون غراف دايور ميم كي ايتي روبري الكومونيكي يديفون لا بريزيدونس يديفون لا بي اس qui a sanctionné يعني la réunion le conseil de sécurité ثم زواروث يعني اوريوس تعرفون سي الديسفونكسيونمون الان يعني الديسفونكسيونمون il est structurel كثمورث الجزائر سي بلان ولاش احريش النظام قرصارا ارنو ما خلطز تفاوت صدق قرصا اك النظام باسكو صافي دي زاني سي جيري انسي ونسعر اوكين سيكتور soit économique, soit au niveau social, soit dans l'éducation, c'est-à-dire qui fonctionne déjà d'une manière formelle. Et pourtant, avec, ça fait des années, les années 2000, on parle de nouvelles technologies de l'éthique, les nouvelles technologies de l'information et des communications. Ils ont investi des milliards de dollars dans ces nouvelles technologies. À un certain moment, la pension, les retraités, العباد وفنرا يذريمن. Je vais vous donner un exemple داخل في مزيان كان. Il y a 2 ans, 3 ans, سلاكارتينو سي بي انتربانكير ساعه زيك يوث لا بوست اروح زمرات جبدايس لا بانك ça veut dire tu peux déconcentrer l'opération de retrait d'argent. خدم نسيس شويه واحد اسكواس عامين ومن بعد حبسنت. Elle ne fonctionne pas. C'est-à-dire le cas de la carte la CCP تروح تجبد dans n'importe quel public, banque publique, privé. Il faut la majorité des distributeurs automatiques les postes les banques. C'est-à-dire ils sont pas alimentés. أرزان تقعدنا تضرا شحال يبرد نروح تجبد تروح باش تجبد تدري من تصفط تكشم تاع امكانيه ديستريبيوتور سي انسكري وساون 7 sur 7 زعما تكشمت لا كارتين كتخلط كاع تكشمت سي مودرن زعما تكشمت تفتح خدام داخل سنت سي ديجا ملي يدري من il faut كاين لي ديستريبيوتور يكتواغن اي كونت تو دي ديستريبيوتور قيم 15 يوم شهرين بيان سور هذا علن ثورة ومن بعد هنيا au lieu qu'il fasse le diagnostic un véritable diagnostic les problèmes c'est-à-dire ils ne le font pas في غريف عندنا bien sûr باش نفرن العيوب نسن كاينين سي دي فورس étrangères dans des actes de sabotage هنا كاين لا قال غير اختي الدوره هناك d'actes de sabotage destinés à nuire la bonne marche
Un bon match de l'économie nationale. معليش راني لا في بالك هاك لا كونيكسيون مسامي العربيه الصينيه توني يتمثلنا شكرا نغفل يوانا مساج دين توميك ما تومي كاتك مضاولك يعني تري امبورطون في مسألة تاكي دي زاكوزاسيون كي غراف يمكن لك مثلا سامي العربي هناك الجيساي هذا عبين لا ريسبونسابيلتي في ميدان النظام وانا فهمت دغان بالك هي اون كار دي كلون دي تمورتنا واي فا ان كلون فا دي ارزان كلون يظن ناس دي خلق المشاكل كي يعني مكسوك شي تمثال تاكي كانت شي دون اون زون دو غير دي كلون هذا عنده تسويره شو كذا نقد الحراقه مش كتوضع 400 مدن الفانكا اون اون سول نوي يعني كوم وتسمى نظرا كوم كو لا مارين تولات تجات يعني يا دي كاستيون كي سبوزي تمثالين كاكو ايه دايور فانشتاكين سي تزواره الحراك يسفقند باللي وتعنا راه تمثالت الهماكي لنا كان غا منو غاكي لنا كغير غير لي كلون ديال البوفوار وتعني راه خاطر ماشي هي اللي زمرن اديف كيف راتي تمورت الجزائر ماشي هي اللي زمرنا اللي تشاو تمورت الجزائر توكدوس نغ روين العالي نشتاقين توالي اللي قدرون تورا خاص ولا ما يعني مشي الحكومه مشي قوبل مشي قوبل لي زي شاكاكي لنا كاكي هذا شي الناس ديالو زرغا ما تسلميد نغالا ان غوفرنمون كي est incapable d'assurer de l'eau courante et de l'électricité pendant une journée نلعب تم قرانت وريسعرا ولاش داكشي كزمر غادي تسجل غادي يحضر غادي جوستيفيي وكيسي تاني شاك توتال اي ما الا لاكي راكي ديك لوم مازال يتسلى مازال خاطر فنشتاكي بناو بدل يقلان شورا يقلان تورا يديفران سي تقرا ولا سي الحركه قالت تورا يعني لي كلون كاع سنيك ميواتن يغلي الكلون يبدد وايض يغال بالك الكلون يظن انشتاق ياكل يعني ورا اكزوز الى كنا نحصو باللي لا قرا الكشم ديال العفاكي الى قرا غيستكشم الحكم ديال العفاكي ولكن غادي يستخدم اما غادي يستخدم الحراك لا غادي يستخدم ميدانا لا غادي يستخدم كرا الجوايه النظام اما ذيك برنامج النظام الى قاد علما باللي مسؤوليه تاريخيه يعني سيتي ريسبونسابيلتي هيستوريك الى قرا ذكين اكون شتاكي خناني سيناكي الحكم هذا فو يتفر زفير لاما ايترونجير ديال كي كتواكي ضرب يعني الديسك كي تغني في زمان واش تاكي معروف يعني سي اون بروسيدور معروف او موران نظن لا بعد تيموران لا ديكتاتور تخدم باللي سي ان كومبلو باللي حتى من الحراك ميم تاجر ولا سميت دفا الحكومه الجزائريه قالت باللي واكين سي ان كومبلو اي دو سانسي فارا افيك لي كومبليس ا لانتيريور تنبغى نضرب تموت بغان اور كو تيمثال الى قد سوا مقلنت اكن اللان دو لا فيريتي لا قاد بوياكين الحكومه كين الى قد يستعرف الى ادي السرسيماني تلقى وادي يحصو ديفينيتيفمون باللي يجدو ذاكين ويتعاود راه يسوسم باللي يجدو ذاكين بتسد وريسو على راه الدفير خاص الساكيت لاش داكي انت زمارت خاص الساكين يا ان بلوكاج دابور كي اليمونتي بار لو بوفوار الساكين البلوكاج ينتوالي اكد يتمثال لا سان بوليتيك بلوكي لا سان ميدياتيك بلوكي غلقن كلش ارنو يعني لا كريزا دي سانيتير اون زراره امشي تدون تمثال اندي الحون تمثال من خدمه سوري فدنا فيما نغات سوري في نردفير ونشتاقي يعني لو فلو معروف باللي هذا هو يجي حمله دي خلقه كاين كرا وهو ايوا كان العباده يوفرزنا راه وتوالينا راه ايوا كان القيمه الدوار اللي كان لينا افيك دو فو ديبا افيك يعني دي ديبا كي نون با دامبورطونس ديال الممواكيين لا كاتورا الساكين هكذا الجزائري بغا يبنوا توكدوس اي خاطر ما تيلي توكدوس تيلي الدوله القانوني ما بين زمر نبنوا تموت الجزائر تقوى انزمر ما يساد نيمبورت كال فيروس نزمر ما يساد لا كريز ايكونوميك نزمر ما الا مزين وسعينا لا فينير ذاك انزمر وانا ils vont aimer ce pays ils vont ازوالين باللي الا قد قيمه داك حمل انت غير نجي تمرتنا ايوا كان نخدم داك السعون لا فينير نسناد بنو الجزائري نسني ايوزكا لور دوني اونفي de rester dans ce pays, leur donner envie de vivre dans ce pays, de construire leur avenir ici. C'est-à-dire qu'on est vraiment, أما كتشيني
استاكي نقيمي وكان نستعدي الوقت نهضر باللي تمورت الناس تروح تريسيتينا تروح نومان باسكو il y a des actes de sabotage c'est pas le peuple ça ne l'intéresse pas اشتاقيك زو تعني ولا تمثال يظل اللي كانين توالي قلنا التريبيونال سيدي محمد ام كان جورناليست وانا مخالد الدراري وين تيد يعني ولا نكي مزال انا مكيوغال اشتاقي مازال تطفل مدنا الحباس مازال مدنا إليا دي زانتيميداسيون مازال اللعيبه مازال الناس تاكدي الجنه ما كتبني تحرق نص 400 اكثر دي 100 رمزيا المات لور في اون دونجي قمر من دوني تنسن يوكل روحهم دون لانكونو وزينا راه ميم با ما راوزنا بينا هادشي قلنا ما تصاوضنا راه الساكي مساله كي لي بليز امبورطون كي مساله ديال كل شد انت تجرا ولا كذا الجزائري شد انت اروسو تربو كذا الجزائري سوتور نتو كذا سوتور نبدل نتيذت ما الا تخنا سيناكي ما الا تي مساله كي اكدود يحواج يسعوا هذه يسعوا تمول التقوى تبدل يوكلنا كدير في مانيس ماشي من نروح عندنا نرتفق قراينا من نروح عندنا نشوف قراينا نشوف الكمال في مالنا هذا فياكي جبدا ذاك الساري وكنا نغرق تنميرتي كماس عزني تومي دام غنس تمثيل تنمير تمقاتك معزيزن مس عاوست نور داد وغلا خوك معزيزن بارمي لي ديسيزيون كيض لي فانا ثحن الجوامع وكي بارمي لي ديسيزيون لو كونساي كي هاد سميتي كان مع الشيخ نور الدين كوم كويا مي باتروجنا 4 جور انا غلاف الامور ندير الى تي كاتيجوريك يداك الجوامع فتحنا لها على ما يروح انا الكورونا يجي اوني با بري سي ان دونجي يعني وكيد عندنا سقسي ان مينيس كي ديكلار من بعد 2 جور ابرا 1 جور ابري اون ديسيد الكونترير عندنا كومام اتزراد ازال يسعني نغمسنا كينا لي مينيستر كي دي ثمورتنا نوالا ديجا والسنة عداني مي لي زافوكا بوغاتو لي دو جورناليست فرانس 24 لي كوريسبوندون الجزائر يمدنان اللي غاثان سبان الثغرات باللي كيس القارن قاضي التحقيق وري علي مرا باللي واذا كان لي جورناليست النير اثن ادفغن الحبس يعني باش يثبت باللي يعني وين هذا المثل باغاي داني كيف الوزير الشؤون الدينيه ماشي نتا يحكمان ماشي الوزير الشؤون الدينيه نتا المدراء كويس لي ديريكتور ريليجيو كل الولايه نعلم بلي كل ولايه الجزائر لا اداره شؤون الدينيه ماشي الويكيا ولكن يحكمان توجور اقلا نعلم ils sont dans les coulisses نوثني راه ديسيدين ما تغلق الجوامع نوثني ديسيدين ما لا تفتح الجوامع اول يدينا ديجا يا 3 جور وليسعر المعنى اشغار خاطرش يمسناون يكسنن او الامور كي الكوفيد 19 لا تقارن مازال بلي غادي يظول الشهور بالك مازال اسكواس هذه يقيم ذاكيني اسكواس النفس مازال ذاكيني الكوفيد 19 الجوامع قيم تسكواس تلديتنا سي با بوسيبل ماشي المعقول واش تاكيني ماشي الصواب ولكن فرنسا اقلق نزول غورنا الشهر نسقي الجوامع الدين الامور يعني لي ميزور دو سيكوريتي كيكم امين كل يونا دياويه يعني ثغرتي تنينس يعني عطابينينس فريزال سكريني فاسننسن تنبعد نبويغالسن اين ثاكينيا ام كيتقارن الكوفيد كاين لو فيروس كاين ماشي كالهواء الا ما الا بنادم يعني حاشاكم يسكر امتمن سي لا ساليف سي لي بوستيون يعني سكريثني وذن يطفي يشم مثلا يسبل عيثن اثي طف ونس الفيروس كاين il vient pas comme ça et ما تبغي اسلمك لي ديسيزيون كاينين غاس في الجوامع لا تهضر في لي انسوندي دو فوري لا تهضر في لا ريبتور دو ليلكتريسيتي لا تهضر في لانديسبونيبيليتي دي ليكيديتي لا ديغراداسيون لي بوتاي لا كذا كيسنقارن لي سيتان دوكسيجين يعني سي نورمال باللي مجلس الامن الدوله لو هو كونساي دي سيكوريتي دو لا ناسيون انا نجمع في الحوايج كاينين باللي ولا شي يدري من كلا بوست نعلم اشحال من سنايا المشكله كاينين السيوله لا ليكيديتي بيان لي ليكيديتي يدري من يلا اشحال من سنايا سبنيد اني والشهر اني والسكاس يما ردي الحق 21 شهر ونتوالا يالا
les chiens, les queues, les postes marins, les petites villes dans les grandes villes, partout. À Alger, en plein Alger, les bureaux de poste à partir du 21, les retraités مساكين تنتوالي شيخ نور الدين يتمسك يا نفذوا مدن الشتكاين يا نفذوا الغوافيه كي تحرق تاكل يا نفذوا القرن دالان لا عندنا لي مويان كيف ذا الناس كوسك. Exactement. L'incendie, c'est un travail qui se fait en amont. يعني وقبل ما يلحق الصيف يتهجين العباد يتهجين يعني يذهبون حكما يكسعان القرار يكسعان الراي يكسعان الصواب الربيع هذه كوماسي هذيك السما راهي شور النير هذه خدمه راه النتواياج هذه خدمه الحمله يمكن نقارن التوعيه هضرني العباد وتجرت راه تقرعوني زفير نوان وتذكرت راه اللي كانت الالومنيوم غروات يعني ثيمس ثعار نخدم نشتكيني نكوني نخدم نشتكيني نسعد يتكال هذا هو يتقلب كان في الحاجه الايادي الخارجيه الايادي الخارجيه غادي تذكر انت قرعتين الغوافيه غادي تذكر اللي كانت لا ليموناد واش تنايضنين الغوافيه خاطئه هي الى كثره ادنسبين يعني ثلاث نقاط نايضنين سليم ومثلا غادي يهضر نسقلني ناتيد اون سون فيش نكوني اذابو اختو يعني اكذوت اختو قعاله ما الا لي كلون يا كاينين ليستوار كاينين لي كلون لا كزيك ماشي كثوره قبل الاستقلال لي زاني 58 59 60 61 62 الميديس كوسنا كي نقولها لي كلون لان البوفوار اشغال خاطرش ولاش لا ليجيتيميتي خاطر شامر لان ويقادي السنان واذا كيعلمان ام كيديفد التبون اما علمان باللي يسعى لا ليجيتيميتي ونتسا كان يعني تبون يعلم سيمانيس يومن الا تيقن باللي يسعى لا ليجيتيميتي اسنيني سوسمان نيغاك اسنينين سوسمث مو سوسمنا لا اتيقرا الحبس يعني مي علمان باللي البوفوار كيني غذا بويا كيني وريسعى لا ليجيتيميتي اسيقارن كي ذيك نعلم كي تتبدل نعلم كي تبدل فنشتكيني il y a encore toujours possibilité que dans le cas où il y a vraiment une lutte des clans, une guerre des clans, باش هذين les clans mais اسفلا ثيلي دولة للقانون دولة يبدل في لا كونستيتيسيون يدي سفد وكذود يميرني غتواليض باللي الا يون الحكم ام كل ثموره يسعت الحرمه يسعت القيمه. ما طاهر سيسيري يعني كدوغالا توجور مساتيكين ونغلف امور الدين اين دينا اوفيسيالمون كوم كون فا جامو اوفري لي موسكي الوقت كي ازكاني ملالند لو كونساي دي طايقي باش كينينو الا قنفتح الجوامع طاسي اغوانا كوم كوا وقد يسمعنا ازاري سعني نغلفنا كينا لي مينيستاكي سيفيل ها اقلان فرا لو كونساي دي طايقي ماشي هذا مسرتاكي كتشيني يعني اين شو كيوان ليسونسيال سي لا ديسيزيون لا عسكرنا لا ديسيزيون لو كونساي وهذا كل ساعه لازم مقران دي لا سيمبوليتي. Effectivement, Brakat Dourayar va battre, une petite parenthèse, Vrera Sninir. Et où il y a les régions d'Ilzaïr, quelle que soit la région, c'est une ligne rouge. Plus jamais les régions, les barrages d'Akhil la mafia. C'est une ligne rouge. Est-ce que vous faites un Kabylie est extrêmement dangereux. Et machine de l'Ikanati c'est de nous tenir, Vranat Skiren, liquid kidnapping, Soukarzaiwin, Thimus. C'est eux, ils sont responsables. Et au Branadat, ils sont responsables. Et au Enchtaginia, nous me l'avenir. Et le peuple a c'est une ligne rouge. Arrêtez vos magouilles. Arrêtez les magouilles qui se même depuis toujours. Pour empêcher le peuple de vieillir ensemble, pour mettre une région contre l'autre, pour remettre à la ruine la scène politique, vos amis. Donc, stop.
ماشي اقسام تقصر ينسن تكون وين بوزات ريسبونسابل ونزرع شحال كيني توكاردي وين داخل يخمنا كتوكرن ثورة تيماس ابري لي كيدنابينغ دونك الكونيا وسنتعمي دارا انا الكميين دوكونا تاكيد اللي ما كواكينسن دو انا على باز انا ورا ديني ماذا قال يا قد يحبس الكونفينمون يحبس هذا لان لي كونساي دو سيكوريتي لا لي ميدسان لي سبيسياليست لي شيرشور على باز لي شارشور نيكياق نيكلا نيكسنن اكزران دا شو قدرون قلنا اسكو لي زوبيتو تشورن او تشورنارا اسكو يا دي موان داخل لي زوبيتو نغايا اسكو يا بوكو دو مالاد نغو ماشي غاتاس اللعبه دي كاين لا رياليتي دو تيران اي اوتر خاطر رياليتي تروح داخل لي زوبيتو زعما كي تسواني لا نوي ني بوينا لا كارد لي ميدسان سي لا نوي دو لونفير لا نوي دو لونفير باسكو ميدسان انا ديخمن لا كارد وريسال ان بلوزون وريخدم ميم ني لو تيست وريسال لي كون وريسال لا سوليسيون هيدرو الكوليك وريسال لوكسيجين وريسال لا ريسبيراتور سيتادير تشكاطا دي موت ويناك ناس واني تشكاط زعما دي موت باسكو يا با دو مويان با لو بيرسونيل هوسبيتاليير ساكا يتمتت شويه ونحسبنا راك لو بوبل يتمتت داخل لي زوبيتو امطرحن ركاني مره باسكو يا مونك دو بوين البيرسونيل لي مالات كارون تنشوف لي مطرحن ما يكش من مالات داردينا يقرص هذا تدو غير الموت سي لا رياليتي سور التيران تاكين لا رياليتي سور التيران لي ميدسان انا تعيشين لونفير انا لي مالاد تعيشين لونفير ام كان تضرر ام كان حبسهم لو كونفينمون الور كو انا داخل لي زوبيتو لونفير لي ميدسان دينينا الكونساي دو سيكوريتي لي سبيسياليست دي شارشور دينينا الكونساي دو سيكوريتي اللعيبه ذا غيني سون اكستريمون دونجورو اللعيبه ذا غيني تموت تقبل لي حاله وتصفر حاله effectivement en plus de la maladie il y a un grave problème شتيه داخل لي بنك effectivement 1550 milliards Irlande le liquide en 2018 2 ans après, il prend à 900 milliards. C'est-à-dire, 60 milliards, 600 milliards, donc, c'est un danger parce que les entreprises souffrent pendant la période de le Covid ne peuvent pas demander aux banques même pour rebondir. C'est-à-dire le danger d'Am Qorahan, c'est-à-dire à la faillite. Et c'est la réalité dans tous les domaines, bien sûr. D'ailleurs, il y a 12 milliards, des solutions. Le Conseil de sécurité. Le Conseil de sécurité se garantit parce que la mafia est en danger. La mafia n'arrive plus à gérer. La mafia n'a plus les moyens de معينات باش كنا داغن انا دلعبنا او فو لي بومبيي ما كاينين من لعبن باسكو فو لي بومبيي سي فيني فو نافي با لارجون بور انا تيالي عندها تشاتمس انا عندها يخص شي حاجه تروح ما تسنسم لا تغم وين تهضر تروح ما تغم ترى سي فيني D'ailleurs, ils sont en difficulté, comme ils n'ont ni les compétences ni l'intelligence pour trouver des solutions, tu auras un challenge qui alors, l'appauvrissement du peuple, c'est leur projet. D'ailleurs, qui sont أين تتصرنتي زمرين تتصرنتي قيي تتصرنتي حبميوك باسكو تيغينيا مي سي تكومبليتينا هنا لي سالير نسني غاشيا تيغيسني تامني غاشو تكوغلينا داخل الميزيريا دونك ويغينيا فغانا سن الميزيريا اي البوبل اي ويغي سي ان دونجي أين le pouvoir en place est un danger للجزائر c'est un danger للبوبل أين le départ نسن il a qu'à rejoindre dans les plus brefs délais. Il faut une transition démocratique. Sans transition démocratique indépendante de la mafia en place, on se mira là, à de nous rails, à ruiner le Zaïr, à l'aïdamenen. Et au Rawis, à dans la dignité, à te faire de la guivre, chemin. Mourouhna la Ouiguinia. Ortière à l'école pendant 4 mois, 5 mois. À Raou, Gzarin, Tzarin, Ougarina là. وتصلحان ونحشى من جانتنا puisqu'ils قارن les moyens technologiques à la base puisqu'ils ont développé les moyens technologiques donc les enfants ne seraient maintenant 4 mois 5 مقارنة là زمانو غيرنا distance زمرنا هنا تخمن les كرة distance زمرنا نخمن la vidéo conférence pour permettre ويناتي les élèves أدغرن وتغيمنا نتخمن البردين 5 mois 6 mois زمرنا هنا
هدف d'autres solutions pour aider les élèves déconnectés complètement في اللاكوي. Ils ont détruit encore une autre génération. Ils ont détruit encore une autre génération. Ils ont détruit l'école, ils ont détruit l'université, le collège. Ils n'ont pas de projet. Ils ont un seul projet, détruire l'Algérie. Et c'est un danger pour être mortena. سامي العرب دوغالا عوقنا انا كيف مسال تاكي توجور لو كونساي دو سيكوريتي تمورتنا غير تمني تاكي قاضلي بالك اكرات كاينين كم كو قادي سفان ازال يسانين على في النظام لي زوتر مينيست يعني خاطر لي ديسيزيون كي بوي لو كونساي دو سيكوريتي نورم كي دنا غادي ندير هذه الكونساي دي مينيست يعني انا شو دنا عندنا المينيست افير ريليجيوز الناس ندير لي كان كوم اون فا با اوفرير اسكاني ils ont décidé d'ouvrir يعني توالير l'importance يسعى ان مينيستاكي aux yeux de vrais responsables مزمع ديني. بون صح سليم صدري يفو يعني اني ضرانا كثرات تقديم تاعنا كان مزيان يعني لو بوفوار اقرا قلت الجزائر لو بوفوار دو والي باغ اكزومبل il est plus important que celui qui est plus important que celui du ministre. Le pouvoir d'un PDG d'une grande entreprise il est plus important que, par exemple, dans le secteur de la communication, le pouvoir du PDG de la radio, de la télévision, de la PS, de la NEP et que celui du ministre de la communication lui-même. C'est-à-dire, voilà la réalité. Sauf pour certains ministères clés, notamment pour l'intérieur, la défense. Mais le Baké, enfin, on ne peut pas dire que c'est de la figuration, mais presque c'est de la figuration. Et c'est le cas, l'Omor Neddin. Soit داش يطرون دي تمور الجزائر soit et dans tous les deux cas c'est grave, soit il n'est pas associé y compris par rapport à la gestion de son secteur puisque il y a le gouvernement, il y a l'État l'État central, il y a les démembrements de l'État. Parmi les démembrements de l'État c'est les وقف بيسقى داك الامور الدينيه والوقف الجوامع يفد إيمانيس اوت ميم كل فرونس بوز دي كيسيون ميم ثورا انك مسكت غارة انك كان ديال الجوامع ذا اللي مقارنه les capacités dépassent les 1000 je crois. Ça sera vraiment difficile de le gérer. كنظر العقليه البريمي جو مثل الدين حاولي غادي الضمان لا سورتو مغارون لي فيو وكيف c'est-à-dire comment ils vont gérer ça, comment ça va se gérer والله ما زرع franchement je sais pas, il faut attendre pour voir comment ils vont pouvoir gérer. Mais là, la poste en gérer mais là il va gérer le flux. Bon, c'est vrai le problème va pas se poser la semaine, il va se poser il va se poser, je ne sais pas comment ils vont le gérer, j'espère qu'il y ait une organisation sérieuse, mais là ça veut dire que ça sera vraiment هذه شويه هذه الشيخ نور الدين وسط الدغاله بيسك ديسيزيون يلجوا مع بالك نوجد يخلق نديبها مقران اسك سي دافريد اغيس قارفن الحركه ديوغال ما يغاد الجماعه ان شاء الله يعني ستين بون نوفال الجزائر ما لا يغاد يفتح الجامعه سوتو بارابور الحركه كنت سليم إلى يعني أنظر أنطل الشكيا يعني الجوامع يعني سين وذمون منزو الجماع ذا مكان قلت لا العبادة الجوامع تظليث ذا الصح يميد يوسا أين ثكي غطانا كيني ذا مقران وريز ميرانا أذقي من الجوامع الدين أم زيكنية لما ثورا قلغ ولا نعلم يعني ثموسنية فين يعني الوطن كينيا اللي افونسي ماشي من مارس نينا افريل ثورا لي زيكسبير لي زيكسبيريونس
تمورا مره سلانت باللي امك اطانا كينير يتسنطاض دويون العبد ذا الوايضنين نعلم باللي لو سول مويان كيف تسنطاض ما الا في المثال يوان افوسيس يسكر رقموشيس يسعى ينول كرا الحاجه وزن يساد كيلكو طون يعني الساعه ناقص 3 سوايع ناقص 3 سوايع زفيرس ينول شتنيا نغمولاش الحاجه نازلين سي لي بوستيون نعلم امك انا بروتيجي نعلم كمان نحافظ فنشتكينيا لو جيل هيدرو الكوليك ثخممت تسفرت فوق ومن بعد العباد ماشي بعد بوكالاسن العباد ماشي الهوايشي لان اكذوذ النار يعني الجزائريين علمان يسعن الوعي يسوفي كان نستفهم باللي اثان تظل تنطور اتيني تسنات الجماعات ناقص 3 ملي قوى الغاشير جن العباد هذه تشار الجماعه يعني كاين يجزم لي كاباسيتي نينس ويظنين اتحبسن ومن بعد تفغن ويداك النير وثنين داسن سفينسن اي دنيا قلت الحاجه نكوني لان خلال الجوامع يقولوا السود باري بول باسيتي غريني يون الجامعه مقران ياخذ من 3 صداليثين العيد 3 بريير دو العيد ثم زوت في 7:30 في سنه في 8:30 في 3 في 9:30 الكوميسار دو بوليسي الذين لو كنت لي بوليسي باش دوالين يميكفوك لا جورني في 10:30 في 11 يساد لي ريسبونسابل ينسلهم دنيا في الحاجه برافو في الاول والله يعني نجا كنا تسكرم لا معنى نكوكرا نوكاد باللي قلت زمير ما تجيري ثمن زوت لا بريير ثمن زوت ديك 1300 في سنه 1200 في 3 بالك 1100 العباد زول المره روح المره النظام مام ذاك يا شيخ نور الدين الجمعه باغ اكزومبل سنه الجمعه تاع 3 سا ديبون الغاشا شحال يلان زعنا في 1:30 في زوج ونص يعني بور بيرميتر تو الموند مي امبيشي يعني الغاشي نمد ملانوك اللي ضربوا وحده وي تو تافي اكيد لا الحال كي قال الحاله سليم يسعى لا سوليسيون ماشي سي فري موا دو مارس سيتي باغ بريكوسيون الحذر يعني الوقايه خير من العلاج يدي قال المثل بريفونير ميو كو دو غيرير سيتي اون بريفونسيون يمي غلقا الجوامع سيتي باغ بريفونسيون اي باغ سيكوريتي مي ثورة يعني قال وقت كاين لكا اخلال ديبي الموا دوت نعلم امك le virus Sakinir, comment il se propage, comment il passe d'une personne, comment se fait la contamination, quels sont les moyens de précaution. نعلم نستنى نشتكينا إلى يعني دولنا ثم يعني أوذ من أيضاً الحراك بيان سور الحراك إمارة هذيلين زمرن في المثلة هذيني يعني إن شاء الله والحراك كي غيدي كان الدرس أم قرآن إثمرا مرة الجناس مرة السلمية نينس ثلويث نينس يزمر إن شاء الله ها ربي لما راد يغال في المثال يعني ما لا فان دو موا يكينينا فيغ لا فان دو موا ما يغال يعني دان افيك لا ديستونس بويغاراسن لو كيت كمامين فريمون ادفكن يوم الدرس العالم باسره وتمنتظنا راه بويغاراسن يعني يسكول با لي زان اوزوتر هذا من بعد بويغاراسن هذا سن كمامين وهذا سن يعني التلوير هذا سن يعني العقال ولاش الدحس ولا شينات هذا كان الدرس والسين يدين الجناس مره ان شاء الله ان شاء الله سطارسي سرير تمثال تاقي فتحين الجوامع لوك الحراك مكتوب لك شين تم زورتين تفتح الجوامع ماشي تمثالت راهي تفينات وجه الضرمين نغا بوليس نغا داخل الكازيرنا خاطر داخل الكازيرنا امر نوفا نكونين القمي كان داخل الكازيرنا لا سن لي فرونتيير دوين تينا الشغل يقا تخمن باسكو مالا تفغن تروحوا ناس ديسيدين سور تو الكونترول بور كونترولي تو باسكو سي لور ميثود سي لور فاسون دو فير اي سي الجزائر يفيد نفغ داير الفغد دايرين فغد لو 16 لو 17 ال 22 فيفري تقول لك 17 برا ياك لو 16 دي خراطه ياك ال 22 دي تموت الجزائري مره ايوا كنا دنينيا باستا اين الريجيم ميليتير
باستا اينات هذا بويا كيما مصبطلي باستا اينات ويجينيك بغان تطفني ديسيزيون في كلش هنا كلش بلا يسن اشمو الحاله دونك نكوني ند باللي لو سول اكزمرنا دي تفلا ديسيزيون هاكينيا اسكو زمرني غاشد فرنوت فرنا باسكو لي زوبيتونا اثنين دون زين سيتواسيون اينات كاتاستروفيك اينات ني لي مويان ني لي تيست ني اينات ورزمانا تصوانين اينات لي مالاد اسكو نسى لا كاباسيتي ان تفتس الغاشي او ميم طون اسكو ذا شتاكياك زمرنا دينين لي ميدسان ياك دويد خاطر داخل الحراك لان لي ميدسان لان لي شارشور لان نوك الحراك راه دينين مي مارا لي مي قانو غاي ناونتو غايرا خاطر هذا بونا اوكان بوفوار تورا لو بوبل ne l'écoute pas et ne l'écoutera pas خاطر هذا بويا كي زمر كان غادي الموت ذاكي كيتسنى داوني الجزائريين دونك لو بوبل ne fera plus confiance واش يخدم كونفيونس افون واش يخدم كونفيونس تورا le retour زمرنا اللي مسكين غاينات مي le peuple a décidé mais mara yoray et bah la décision ils doivent savoir que la décision n'appartient pas à une mafia. La décision appartient au peuple et le peuple il est libre de prendre la décision qu'il veut. Machin, on lui imposera pas le mot. Khater, c'est fini, c'est bon. قمت كان داخل الكازرنات نوان ديسيديت كان في لي ماغوي نوان ياكو بور بروتيجي فوتر سيستيم لي جينيرو يقد لا هونت دونك اين النظام يخذاكم على روتور على روينات ارو فريد ارو منو يقراو ليوان وإلا راجل يفسن جيون إلا يجري فسني جراولي ونقلن داخل الجزائر ما كان يقلا يجري فسن الناس من نغاي رو فرح لا ريبوبليك دي باري اسمين ضرب لي لي كونديسيون سون ريوني باش نفغ دافستكم امين on a respecté la distanciation sociale on a ramené le gel hydroalcoolique mais à خاطر les ويد يخدم يتورغانيزين لي راسومبلمون avec les médecins, avec les spécialistes, on s'est rendu compte que les conditions sont suffisantes pour chacun de nous. Donc, ماشي داينا ديونا ديكتي انا شان نخدم وداير نجريونا ديكتي شان نخدم فرح لا ريبوبليك دونك ديال الجزائر يونس ديكتاتور البوبل دا شان يخدم نوتني اومان سي اومان ذا شو كان كينيا كوم توجور لا سول شوز قرار وفان هادو غاين توس انصومبل نشاورت توت لي ريجيون ديال الجزائر باش هادو غايه اسمها ريت لي كونديسيون نيا فافورابل اسمها رين دي زوبيتو زمرنا قافينا تيموضان اسمها ستادير اوني سيور بلي نحذر يقراو لي وانت تقراو لي وين يتفقن شاك فندرودي ماردي يمرني انو غاي توس انصومبل او ميم طون هكا كينيا ناس غتفكن الجهد ما كاينين من تكلاسي خاطر تقراو لا يا تقراو لا غير يربحن خاطر تورا الى البوفوار اونتر لي مان اون با بزوان دو بوفوار باش ديني مي مان غاينا صغيره اللي الجوامانات لا سي با لوي دو ديسيدي ما يغاش نروح للجمانات تروحوا هنا البوبل الجزائري اللي كونسيون اللي يزرى شو خدام ونحو سورتو با لو بوفوار توتاليتير اسنا غاوي غادي في كاينات غادي ميزه شنو نخدم نو سي بون سي فيني. Vous n'avez aucun pouvoir, vous avez juste le pouvoir de faire des guerres de clans. Le peuple, il ferait qu'on le peuple, ils savent s'organiser, ils sont intelligents, ils ont les moyens d'intelligence et les moyens pour le faire. Parfait. سمير العربي اللي تمرتنا تصديق قانونية هذا هو اللي غادي يغرق اون افير لازم يخلق لجنة تحقيق. ما يخلق لجنة تحقيق هنا سواء سيركم كرافيلا قالت ثاني غرقيت ولا شنو يدزرنا شو لي ريزولتا ايضا اللي تم نلتقي لو كونساي دي سيكوريتي نسفهم باش نخمون لجنة تحقيق فين عنان يغفل انا كاع شنو الجزائر وسناكي هضره افري داكي تيكل تاكي حاجه جديد بالك فرحانه دخل لجنة تحقيق باش ننظر اكزاكتومون اشو السبه يخص الليكيديتي دايتي مساق وكلياس كي لا وسيرم يعني
يعني صراحه الفاينه يعني لوفرتور غراديويل الا قد سمحتي بليك الجوامعيه وذاك يسعى او موا 1000 بلاص صادر مقرما وحين لوفرتور غراديويل دي بلاج وحين تو سكي ليو دو ديتونت دو كريا اي نسبه هذا امذقانيه واستعفوا. Je voudrais signaler deux trois petites choses. C'est que la décision est du moment les chiffres officiels par rapport à la pandémie nous avons décidé de les chiffres au plus bas. Il y a une petite contradiction qui nous donne pas de la lisibilité par rapport à la gestion des phénomènes. فرنسا في كذا الكان الجامعه في فرنسا صدر اي زعما يصلح فرنساوي با فورسيمون يصلح دي ثمورث الجزائر خاص دي جزائريين دي ثمورث الجزائر باسكو وذاك فرنسا وذاك لوروب وين اي سون دون اون لوجيك دورغانيزاسيون دو مود دورغانيزاسيون كابيتاليست افونسي تنظمون كي ني c'est-à-dire au mode de fonctionnement vraiment difficile. Mais je suis contre, je ne pense pas le problème en ces termes. On est l'expérience dernière, ils m'ont conditionné par rapport à une situation. Mais dans le traitement d'une question, c'est-à-dire la sociologie, en France, qui soit نضمن منسن تعسني منسن ماشي كيف امن وكنا متزايرين qui a gardé les véritables spécificités méditerranéennes كنا سنعدن يتسلم يتعنق كنا en plein covid ديوتيونا يدف كفوسيس اوليو سيناج مع فوسيك وزمير غاره السحاب تكاسا فوسي باسكو لو كو سكاره فوسي تحسبك نطنا تاع ذوي افي صدر باش نفهم اكيد موق صدر les mesures à renforcer des trucs le comportement la psychologie comportementale la sociologie comportementale وقف أنا سامر أنا عديت les commissions c'est-à-dire dans l'histoire des commissions on a eu les commissions sur les événements 2001 sur les événements sur كلش اعطيك صحه مي دون لا رياليتي صدير جامي نزرى لي ريزولتا جامي فكنا لي ريزولتا دي رابور دو لا كوميسيون دونكيت كي سوا بوبليي دو مانيير اوفيسيال اثناء نزر شيلان en même temps c'est-à-dire les mesures يعني الاجراءات التطفنويه ذكوانار باش يعني بور مكيس العينه كثره les mesures pour endiguer pour trouver des situations en même temps que la commission d'enquête il faut dire لنا ويلان est-ce qu'il y a des élus des parlementaires des experts امي وفشو c'est-à-dire on n'a pas اجمل سامي لنا انكس حي لا كونيكسيون صوتك وجه صوت كل حال كل حال بصح على كل حال نسلا يقدر نسلا ثغره تكليدين كتر بيتك اجمل سامي يعطيك الصحه مس عاوزت القيمه توجور المام كيستي المام بروبليم قال لجان التحقيق لي كوميسيون دونكاد تمورتنا شحال تيك كان ولا تخمنوا بعد نوصلوا للريزولطا افري دقيقه خمنا دايرين اللجنه التحقيقيه باش نولي اشو السباع انت اشو سنقي هضره افري دقيقه حاجه جديد زعما نرجوها ريزولطا توراتكم كو سي توجور لا ميم شوز سنيدا سلمى قما اول يعني سنيت ثورة القبائل الاولى كينيا من قارثي خناناسين ناغثي كركاسين خناناسين لا كثي كركاسين داشوثن c'est ce qu'on appelle en langue française les diversions les diversions bien les faux semblants داشو نقارن المعنى le dictionnaire داشو يقال c'est pour empêcher le public de s'intéresser aux connaissances essentielles dans tous les domaines en les mettant dans une situation de confusion, de désorganisation et de désorientation.
هي اين ثم كيز القرار ملي قارن لجنه التحقيق نهار اللي جا التحقيق كينيا سي دو لا ديفيرسيون باش ادينين باللي اقلا يعني نتكلف سوا نشتكيني ومن بعد تجينا الوقت هذه عديه et comment ça se fait comment cette stratégie de la diversion يعني la stratégie كينيا تخنا ناسين لو كنتي كركاسين سي par les rumeurs la désinformation et la propagande الدعايه لو كذا المعلومات غلطان هي ونكوني ونتراجعوا حتى الحاجه كون نشتكيني زين اكسن وكذود ماشي كيلين دير ماشي كسليلين دير ماشي 5 سنين كي قعد انا كا غوسفير يدن الشفاء الوكذود يعني وذابو يكينيا il fonctionne toujours de cette manière et ثورا شو يبغى ادينير يعني باللي les commissions yakinières, s'il n'y a pas de pouvoir et de contre-pouvoir, s'il n'y a pas des institutions élues démocratiquement, يعني استغذوث يتيدي سبدان يعني وين يحكمن ذنتسا ارا يضبرن ذنتسا ارا يفكن يعني الاوامر باش هذا نفذن نتسا اداري راقب التنفيذ ذنتسا يكولش سي سكون ابل ان بوفوار توتاليتير en quelque sorte un pouvoir totalitaire نتسا يخدم من كلش حاشا ذوي كي يدي نتسا ارا يخدم ونتسينا لا جامي الحقيقه الا قد يلي ان كونتر بوفوار الا قد يلي ان ديموقراسي باش اديني الحقيقه وكذوذ اديسين اين يقدرون كسموتيس طرب بيان ماس نور دينا وسات نقداش ساتي سي فرنسا ثاني ما تمقراتك معجزا اكش قراطاس ما طار سيسير هذا مغنى ساتي دينا كودي ثاني تمقراتا ايما مثل هذا ساكودي ما سامي العربي ذا نغ مسيل ذات مناخ ناكشي ثاني تمقراتك ما مثل هذا انا ساكي اوكو ذا سكر هذا عندك مثلا عزين تومي دان مغنازي ساتي دينا كودي سيل زاير عن كل مثلا كونش قراطاس تقيم دوكنا في كاميرا تمزروت تعاد نشر لازكا تعاد هي هنا في فرنسا ان شاء الله باش نويتي مثلا يعني انا نيت زايرين دينا دينا مثل قمنا ربي والسلام عليكم.